الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يقول الله تبارك وتعالى إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. رئيس الحفلة المبجل والحاضرون الكرام، قد تلوت آنفا سورة من القرآن الكريم وهي تدل على أهمية ليلة القدر وفضلها، وتدور خطبتي يوم حولها إن شاء الله تعالى. أرجو منكم أن تستمعوا كلماتي بأذن واعية وقلب واكرة. أيها المستمعون الكرام، إن من فضل الله علينا أنه بعثنا في الأمة المحمدية على صاحبها ألف تحية وسلام التي هي خير الأمم، وأكرمنا بكتابه المقدس وأعطانا نافلة القرآن الكريم الذي هو منهج ودستور للحياة والإنسانية ولا يزال إلى يوم القيامة. فأمرنا بامتثال تلك الأوامر والشرائع التي وضعها فيه والعمل بما جاء به النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. معلوم أيها الإخوان أن الله سبحانه وتعالى قد أكرمنا بشهر رمضان المبارك وجعل فيه ليلة مباركة هي خير من ألف شهر. أما هذا من فضل الله ونعمه ومننه، فما أسعد أولئك الرجال الذين سعدوا بهذه الليلة ووفقوا بعبادة فيها فنالوا أجرا جزيلا. أما هذا من فضل الله ونعمه ومننه ينالونه في الليالي بعبادات ورياضات. أيها الإخوة المؤمنون، قد أنزل الله القرآن من اللوح المحفوظ إلى سماء الدنيا في هذه الليلة، ثم أنزل